مساء الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله هاد الفيديو هذه تلقاكم في احسن ما يرام. البنات اليوم راح نديروا وصفه تاع جدودنا، قديمه بالبزاف. يحبوها بزاف الجزائريين، سورتو مع هاد الوقت هذه نتاع كي كدا يخرج، كي تبدا هكذا تخرج الشتاء ويدخل يدخل الربيع. هي مسفوف. شكون ما يحبش فينا المسفوف؟ كاين بزاف الانواع تاع المسفوف، كاين هكذا المسفوف بالفول، كاين بالزبيب، كاين بالخضره، كاين avec plusieurs il y a plusieurs façons de le faire. كما نقولوا حنايا هذه وصفه قديمه وتقليديه تاع جدودنا، ما نكذبش عليكم انا نحبها بزاف بزاف بزاف. جادور نشفى يما الله يرحمها كي كانت ديرها، فريمون هي طيب وانا جيتي جون جو مي رابيل تري تري بيان. هي طيب وانا اون افون اون افون. جادور سا. دونك اليوم حبيت هكذا نقسمها معكم، ان شاء الله تعجبكم. وهادو اللي ما يعرفوهاش، اللي كاين بزاف ما يعرفوهاش، دونك سي اون اوكازيون باش يتعلموها ويديروها. هنا يلزم لنا الفول بيان سور. كاين بون حنا عندنا كلكو فوا نديروه بالفول والجلبانه، مي الجلبانه ماهيش لا سيزون تاعها. دونك انايا درتو غير بالفول. فوالا واش يلزمنا نديرو؟ يلزمنا ناخدو هكذا الفول. بون انايا هنايا عندي كيلو ورطل، ومن بعد الاخرين شاكا ونعاودها tous les jours. و لو نومبر دو لا فامي اللي عنده. دونك هنايا بيان سور ناخدو الفول هكذايا ونبداو نحيولو في دوك الخيوط دابور، باسكو كلكو فوا يكون عاصي، يكون على بالكم. هادوك لازم نحيوهم ونبداو نقطعو فيه هكذايا بالموس. فوالا نديرو في الكسكاس. اونتر طون راهو في الكسكاس والقمير قدره راهي فوق النار بالما نتاعها، وراهي تستنى الفول يوصل ليها. فوالا هذه هي هذه هي لا بريباراسيون تاع هاد لا روسيت تراديسيونيل بيورمون اي تيبيكمون الجيريان. هذه كان يديروها زمان، الناس زمان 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 يديروها بزاف في بون. ماهمش غير الناس تاع لي دو لي زوندروا ايزولي ولا نو نو. هذه يديروها بزاف صحاب الزرجروا، لي جون دو سونتر، سورتو لي جون دو سونتر اللي نديروها حنا بزاف هذه. و بون بعد في الشرق والغرب وكاع جو سي با جي اوكين ايدي، ما على باليش الا يديروها صحاب الشرق ولا يديروها صحاب الغرب. جو نسي با. كيما الغرب بون كيما نعرف الناس اللي عايشين تماتيك وكاع du côté d'Oran, les Oranais, tout ça. Je ne sais pas, j'ai jamais mangé ça chez eux. Par contre, bon, j'ai eu l'occasion, j'ai jamais mangé ça. Voilà, mais je pense pas يديروها. من بعد voilà نديروها هكذايا تحت الماء bien sûr qu'il faut bien le rincer. ما تنساوش لازم هاد لي فاب هادو لي فيرت هادو لازم واحد يغسلهم مليح مليح مليح، باسكو يكونوا فيهم هذاك طراب، سورتو طراب، سورتو faut faire attention، faut faire très très attention de bien rincer هاد الاخر هكذا تحت العين. وانتم راكم هكذا تشلو فيه حتى تنحيولو يروح له كامل، باسكو من بعد يطلق واحد لا كولور في لو فير هكذاك. دونك il faut bien nettoyer هكذا تحت العين comme je suis en train de faire. قلت لكم هاد المسفوف هذا عنده بزاف. il a quand même plusieurs il y a plusieurs façons de le préparer. من بعد نديرو الملح في هاد الفول هذايا. دونك لازم يكون شويه بيان سور مالح، باسكو وهكذايا نخلطو بيان كوم يفو باش يدخلو كامل هذاك الملح. ومن بعد كل وحده واش عندها تقدر تغطيه هذاك نطخشون، وحده تحب تغطيه بغطيوه كوس اوني با اوبليجي باش نديرو له ان بابي دالومنيوم. انا كي ندير له هكذايا يفور لي بالخف ويطيب لي، يعني ما يبطاش في الطياب. ومن بعد كل وحده واش قادره دير، فزيت با اوبليجي باش ديروا له هاد لو بابي هذا.
تقدروا ديروا ان طورشون، تقدروا ديروا ان كوفركل، كل واحد كيفاش ينجم واش يدير. ومن بعد هكذا بيان سور جبت الجفنه باش نوجد الطعام تاعي. البنات كاينين الناس لي فام كل وحده كيفاش تحب الطعام تاعها، كاين تحب هذاك لو فان يا لو تري فان وهذا لو موين. انا جامي طيبت هذاك لو فان، نخاف منه باسكو نخاف يتعجنني وكامل، دونك جو برون توجور لو كوسكوس موين. هادو لي بون لي في ليترونجي لي ما يفهموش العربيه، لي سو كي كومبرين با l'arabe، نقول لكم il vous faut du couscous moyen, c'est plus rassurant et il est meilleur que le couscous fin parce que كي نوجدو هذاك الرقيق هذاك قادرين يتعجن. كما تشوفوا هنايا انا نشللو، دونك هنا يتشلل هكذايا بيا كوم يفو باش يروح له كامل هذاك النشا وهذاك هذيك لا بوسيير هذيك لي فيه طونسون. سي امبورطون باش نشلو طعام. كاين مالوغوزمون يخافوا من التشلال تاع الطعام، يخافوا لا يديروا له الماء، دونك يبداو يرشوا فيه غير هكذاك بشويه يشمخوا فيه. مي بون كل واحد الطريقه نتاعو، انا جو بريفير هكذا نشللو كوم سا شوي ترانكيل ونعرفوا بلي يعني يشرب مليح الماء تاعو. من بعد هكذا كما راكم تشوفوا نديروه في الكسكاس، on le met dans un couscoussier هكذا pour qu'il puisse gonfler encore quelque temps. خليوه واحد un quart d'heure، واحد ربع ساعه يبقى هكذا داخل الكسكاس باش يشرب هذاك الماء تاعو pour absorber tout l'eau qui contient. كما راكم تشوفوا نهضر جو بارلي دو لونغ روميه بالعربيه، ماذا بيا ميم لو كان نقدر نهضر بالقبيليه باش الناس تفهم، مي لا غالب ما نعرفش نهضر قبيليه ما نعرفش. Voilà, donc même si en anglais, même avec plusieurs langues, pourquoi pas. فوالا من بعد فوالا هنايا ومن بعد درتلو زيت الزيتون. هنايا فريمون سا سون لا ميديتيراني، كي نديرو زيت الزيتون في الماكله تاعنا فريمون نحسو مسفوف ليدينا ماما بالطعم. سي ابري كون فالي دي فوا، على بالكم كي نكونو نصورو on s'en rend pas compte du tout, on est pressé de terminer et surtout pour faire plaisir à nous à tous ceux qui nous regardent. Donc هنايا درت زيت الزيتون هكذايا. ça sent l'Espagne, mais on n'est pas en Espagne, on est en Algérie. فوالا دونك نديرو له نحبو بزيت الزيتون هذايا مسفوف وكاع لازم له زيت الزيتون ماشي الزيت هذيك لوي دو تابل. ومن بعد بون درتو فوالا ومن بعد نديرو في الجفنه هكذايا ونحلو مليح مليح. Ah, le bon couscous de chez nous. Ah, le bon couscous. Attention, ça coûte très très cher en ce moment. ولات وصفة عالمية معروفة dans le monde entier. On zide encore une fois parce qu'une fois j'ai درت طعام وهضرتها ونزيد نقولها لكم باللي طعام il est typiquement algérien. ماهوش من حتى بلاد ما l'a pas inventé, c'est les Algériens qui l'ont inventé et ça appartient à l'Algérie. والحمد لله هاد لي غران شيف دو كويزين وكاع ومشاوه ومشى dans le monde entier ولا معروف partout. Bon, c'était dans le temps, c'était كانت وصفة تاع القلالين تاع les pauvres et tout ça, mais attention, maintenant elle est devenue une recette pour des grandes occasions, et ça coûte cher dans un restaurant باش كيسقيو لك هكذا طبسي كيما هذا ça coûte quand même de l'argent. وحنا الحمد لله نعرفوا نديروه هكذا. حليتو كيما راكم تشوفوا، حليت مليح هذاك الطعام. شوفوا ما تعجن ما والو، مالغري شمختو ما تعجنش. من بعد بيان سور زدت له زيت الزيتون، نرشو هكذا بزيت الزيتون باش يبقى يمشي هكذاك باش ينحل. شوفوا كيفاش جا محلول تري تري بيان. كاينين بزاف يخافوا يديروا له الماء تقولك يتعجن ليه وكاع، وي باسكو يستعملوا لو كوسكوس فان، سي بور سا ما ينجموش يغسلوه باسكو يتعجن لهم. دونك كي ديري هاد الكسكس مويا ما تخافيش كاع منه، شللي على روحك وخليه يشرب الماء تاعو
ومن بعد حليه وتشوفي تخرج لك واحد النتيجه كيما حبيتيها. فوالا بعد فوالا نوجدو ونديرو في الكسكاس. هنا البنات فوالا هاو ديك الفول تاعي كيفاش راه يفور. دونك هو تانيك غلفتو بالبابي دالومنيوم باش يطيب لي بالخف. ايفيكتيمون طاب بالخف وجا ما شاء الله. فوالا ابخي اون لو برون ونديرو هكذا في كاش طبسي ولا في كاش حاجه باش يستنى. هنايا راهو هنا لو مي دون ان ريسيبيون بور لا سويت. نشوفوه بيان سور نمسوه نشوفوه الى طاب. كي نعرفو بلي خلاص راه طاب دونك سي بون. انا حتى شفتو في الكسكاس شفتو بلي طاب ومن بعد نحيتو. ومن بعد فوالا هنايا الطعام الفرن الاولى بيان سور. Ça, c'est la première fois, c'est le premier. Oui, c'est la première fois, tout simplement. Voilà, on peut نبقاو هكذا نفتحوه نحلوه هنا باسكو سخون بيان سور ونحلوه بكاش مغرفة. البنات أنا مانيش نعلم فيكم لا نوري فيكم. جو سي كو تو لي الجيريان يعرفوا يديروه الحمد لله. كاع علموهنا موالينا جدودنا نو مير نو غران مير نو طونط. شفناه بارتو كليناه ملي كنا صغار وحنايا يلا مع الطعام. كيف دخلنا دون لي كويزين كون دون لي بتيت كانت عندنا هذيك القديره الصغيره الله ما داك النويفخ وكنا هكذا نلعبوا. دونك اون فوزي كنا نلعبوا لا مامون نلعبوا كلش. كنا نتعلموا وحنا صغار. يدينا غير اون افي دي توت بوتيت ما وحنايا هكذا نتعلموا حتى كبرنا ولا كلشي يجينا ساهل هكذا. على كامل البنات ثانيك لازمهم يتعلموا. فوالا هنايا من بعد درت له الملح وزدت رشيتو هكذا اون دوزيام فوا بالماء. مي اتونسيون ما خليتوش يعوم هنا بالماء. درت له انا بيت نرش فيه. دونك كيما راني نقول لكم ماشي للناس اللي يعرفوا. الناس يقولوا وي بيان اون كوني تو الموند كوني سيت روسيت مي سي با بور سي با اونيكمون بور لي الجيريان. هاد لي شان هادو سي يفون لو تور دو موند. elles font le tour du monde ces chaînes là. دونك كامل كيما انايا نشوف بزاف لي شان تاع لي شان جو سي با لي شان étrangères اسبانيول لي شان française les chaînes. دونك فوالا كيما حنا نشوفو هم كيما هما يشوفون. فوالا من بعد زدت انكور هكذايا درت له زيت الزيتون باش يجي باش يطرى هكذا. وبيان سور ما يلزمناش نديرو يدينا كي يكون هكذا يغلي باسكو لا سي ترو شو. بعد كي نشوفو برد شويه فوالا نديرو يدينا ونبداو نفتحو فيه نحلو فيه فوالا باش يجي كامل مفركت وجا تري تري بون. يدي تري تري بون. moi j'adore ça tellement درتو في حياتي حتى جو بو الفير افيك لي يو فيرمي. ندير هاد الاكلات هادو التقليديه جو لي زام بيان ما نكذبش عليكم نحبهم ونديرهم. هذاك واش نديرو حنا في دارنا نديرو ناكلو غير الماكله تاع التقليديه وكامل نحبوها في الدار كو سوا موا مون ماري او بيان ما في كامل ناكلو غير لي بلا تراديسيونيل. على بيا البنات على بيا تزاين ما حكمتاش الكورونا بزاف باسكو ناكلو غير الحاجات كيما هادو. فوالا سي تري امبورطون. سي تري امبورطون دو مونجي دي plats de je dis bien de bonne qualité parce que مخدومين في الدار وعلى بالكم واش رانا ناكلو راكم عارفين واش راكم تاكلو. دونك سي تري امبورطون. فوالا هنايا دونك سي هنايا سي راني نحل فيه انكور. هنايا سي لا دوزيام فوا جو كخوا. هي نورمالمون سي دو فوا. هنا سي ومن بعد ندوقوه هكذا على الملح. انا فورتو 2 مرات. فوالا هنا سي لا دوزيام فوا. ومن بعد مع تالي كامل باش دهنتو هكذا بشويه تاع السمن لو بور سالي.
فوالا هكذايا، ونخليوه كامل هداك السمن هداك يذوب في الطعام وهو سخون. بعد هنايا نجيبو هداك الفول او اي حاجه اللي تكون فارض باش نديروها مسفوف. كما قلت لكم انايا خطرت اليوم هذا الفول. دونك من بعد نبداو هكذا او ميلونج كامل هذاك الفول، هذوك لي فاف هذاك مع هذاك الطعام باش كامل يتخلط كاع كيف. واش نقول لكم البنات، شهيتكم في الجنه ان شاء الله. وان شاء الله تجربوها باسكو راهي وقت الفول، و يعني حاجات بسيطه. سي اون recette très facile qui demande pas beaucoup d'argent, qui demande pas beaucoup de temps. Donc tout c'est à la portée de tout le monde. ماهوش فلان ولا فلان ولا اللي يديرها، كامل الناس تقدر ديرها و كاع لا فامي ياكلوها. فوالا ها هو كيفاش طاب، ها هو كيفاش ندار. وهنا البنات جو لي بريباري، وهذا هو في طبسي نتاع الفخار بربر سور دون اون اسيت بربر. فوالا جو لي بريزونتي هكذايا. وان شاء الله يا ربي يكون عجبكم، تكون هاد لا فيديو عجبتكم، وهاد الوصفه ان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله تسيوها وتجربوها، وان شاء الله تنجحوا فيها. الا كان عندكم هكذا بروبليم ما تقدروش ولا ما فهمتوش ولا يا با دو سوسي، تقدروا vous pouvez poser des questions, on est là pour répondre. ومن بعد بيان سور كما نعرفوا بلي هاد الطعام، هاد المسفوف دائما يلزم له البن. سي ما ينجمش اون بو با لو مانجي بلا ما يكون هاد لو بتي لي هذايا. سي تري امبورطون بيان سور، بلا البن ما يجيش بنين. فوالا هاوليك تانيك في الطاس تاع الفخار. فوالا هو نورمالمون هذه هي اون لو بريزونط دو سيت فاسون في هاد لي سيرفيس هادو، باش تكون اون سون بلوس يعني نعرفوا فريمون سي تراديسيونيل. هكذا البنات، هذه هي الوصفه تاع اليوم، وهذه هي لا فيديو تاع اليوم. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم، وان شاء الله نقول كامل لي زونسيان، نقول لكم لي زونسيان زابوني، نقول لكم ميرسي بور فو كومونتير، ميرسي. وجدد اللي يدخلوا هذا ويدخلوا في هاد لاشين، نقول لكم نوبليي با دو فوز ابوني، ما تنساوش باش ديروا جيم، ما تنساوش باش تضغطوا على هذيك لا كلوش، و دو فير دي بارطاج سي سي بوسيبل، وثانيك لي كومونتير باش هاد لاشين تطلع وتكبر، وان شاء الله يا ربي نكونوا اون سول فامي، باش نتعاونوا باش نكونوا قراب بعضنا بعض. هنا تانيكم بعد كل واحد يتحبوا تزيدوا له هكذاك زيت زيتون. نورمالمون زيت زيتون تكون سور لا طابل كي نديروا هاد الوصفات هادو، باسكو كل واحد كيفاش كاين اللي يحب يزيد، كاين اللي يحب. دونك هذا هو لا فيديو تاع اليوم. نقول لكم بقى على خير يا الحرين.